من أول فكرة هي تجي بالنسبة للعبد المحترف في القانون يعني القضائية. القضائية الدائرة جوست التيتر ما نعرفش كان تعرف. في بالك فما ناس بلاد عربي اسمه ناس الإعانة العدلية. اسمه دونك رue de l'aide judiciaire ما بين باب حر وجامع الزيتون. دونك أول ايفوكاسيون هي c'est une institution الإعانة القضائية. سامبل اندوبيتابلمون بالكبير وبالهيستوريك، على خاطر مجتمعنا لا يعرف العدل ويجهل القانون وغريب عن دولة القانون. الشعب مشكلة الشعب. لا المجتمع الكل. لا دو بوان دو سيولوجيك كان دولة انديفيدوال باركور سوسيال نتحلوا أكثر. أما عامة المجتمع on a un déficit énorme du point de vue culturel et historique sur la notion de justice et puis encore l'accès à la justice. لا هذا bien sûr هذا نحكي لك. لا أنا نحكي لك هذا sur tout un cheminement. l'instant T توا نحكيو على هذايا. لا il y a 10 ans c'est interdit يكونوا يقتلونا كانوا يقتلوا. الفيزيون تاعي انا قلت لك يقولوا هيستوريك سوسيولوجيك كولتوريل معناها نبروندر لا ديسيني بور l'âme de fond كل شيء. اما néanmoins ces dernières années on commence énormément à en parler. d'ailleurs me vient à l'esprit من المفارقات وقت الانتفاضة الثورة في طنبوكها وقتها في le 3 janvier 2011 خرجت une loi organique très intéressante ou révolutionnaire في وقتها. أيامات الثورة نص ثوري نعتبره عملوا قانون أساسي حول الإعانة القضائية أمام المحكمة الإدارية qui offrait même un accès gratuit à la justice même au profit des étrangers. ce qui est énorme حسب رأيي. تعرفوا النص يعطيك الصحة. مش معروف. هذيك هاني نحكي لك. تصور أنت بروفيسيونيل قانون جاي نص متميز وطويل زاد. شوفوا قلت لك 3 janvier 2011. Un autre élément au niveau de la question 2 وزيد عندك كمان تاريخيا فما حاجة فما كان نوعا ما انستيتيوشن اسمها القاضي المرشد. هذول في التسعينات صار قاضي يفسر المواطنين اللي يجيو بشكل ضايعين للمحاكم ويفسروا لهم شوية. ومن بعد جو كروا يكون صارت انحرافات ولا صعوبات خاطر يجيك مواطن عادي يقول لك كيفاش نعمل تقول له انت مشي لفلان ويطلع غلط تولي غلطوني القضاة. والمواطن الرقيب ما ينجمش العزيز. المواطن الرقيب كيف ملف ولا المواطن الرقيب خاطر راهي تنقيله من ميدياتور والميدياتور هما نقل من لومبودسمان من لي سكانديناف. دونك كان في دي زيفور اما كيف ملف يتعاد به القضاء يرفع يديه. داير هو حتى الهيئة الوطنية لمكافحة الفساد. اما néanmoins aujourd'hui انا بالنسبة لي كل سيرفيس بوبليك سي كوم سا اللي كانوا فيه حتى قبل الثورة. انا جي اون فونكسيون بروفيسيونيل دو ترونشي دي ليتيج ان طونك جوج قبل. ومن قبل جو بيرميتي مرتي تعرف كبرت برشا بعد الثورة. حتى ولاو يقولوا لي كي قاضي البصرة يبداو بالصف قدام البيرو وانا نعطوا نفسر ونعيط. معناها على تونسيا ونفسر كل شيء. دونك فما اون فونكسيون اوسي دو سيرفيس بوبليك qui n'est pas très partagé. Même les juges, c'est un corps conservateur. Néanmoins, toujours je me suis arrogé ce droit, je lui ai imposé à قبل الثورة mais comme je pense بعد الثورة كوني نرشد القاضي pour lui faciliter l'accès à la justice. ساعات نبعثوا أنا المحامي وكان. أما ما عندكش حتى إنه لا أوكل لا. أنا بالنسبة لي خاطر شو با أنا جون ديتا أنا. بالنسبة لي القضاء عقيدة ورسالة. Déjà quand on sait que على الورق وعملوا برشا توا
التحسينات نتاع كمسألة الاستثمار الجديدة اوريزونتال اللي عملوها عام 16 اللي بداها ياسين ابراهيم كان نتذكر، وعام 17 يظهر لي ولا اون اني ولا 2 années يكون في جوان خرج ديكريتويل نتاع سوبريسيون دي اوتوريزاسيون يوسف الشاهد. اما néanmoins ça prend des mois réellement pour que un jeune entrepreneur puisse asseoir son projet. واضح ولا؟ لكن الصعوبة الأكبر كونه يدخل مسكين في un maquis le jeune entrepreneur, ou qui plus est le plus grave, il a à affronter une série interminable d'administration. مش بيروقراطية، لا une bureaucratie معناها il doit s'adresser à des méandres bureaucratiques je dirais. Mais لا ما قلت لك هاني قلت لك une série interminable d'administration. واضح ولا؟ حكاية إدارة الجباية CNSS، السجل التجاري qui est une institution juridictionnelle que tu connais. الأخرى السجل الجديد نتاع المؤسسات، ما تعرف أنت الأكرونيم شو اسمها؟ لا نتاع المؤسسات الكل، حتى ليزافوكا كل السجل الوطني للمؤسسات كيما دفتر خانة بالضبط، ولا لا تي تي نتاع الكراب ونتاع العقارات. مادامك عندك نشاط اقتصادي تجاري خدماتي اللي تحب يلزمك تسجل، ما كانش فيها خطايا. دونك هذوما وزيد القروضات البنوك، وزيد من بعد الاسيورانس معناها وزيد من بعد الليزينغ معناها مسكين أي عذاب الحي. Donc pour faire ça il faut une très bonne maîtrise du droit. Or c'est pas à la portée des jeunes entrepreneurs. وداير نذكر وقتها ذول بري نوبل يكون عندهم 15 داني امريكان يعملها على لو كو ريغلومونتير دو لانفستيسمون. كي باش تعمل انفستيسمون كنت تعرف لا ولي ديبلاسمون والوقت باش تعمل انفستيسمون بمليار يكون ابري فما بروبورسيون دو 100 مليون تزيدها تكلفة بلاش الرشوة هذا نحكي، لا اوراق وتمبرومات وديبلاسمونات وكسيتيرا. دونك قانونيا معناها الريفورم بالبازيك هي ذول عاملينها بعض البلدان، ذول في المروك يلزم جيشي يونيك تلقى فيه الخدمات الكل نتاع لو جون انتربرونور لو مينيموم، فيها كل شيء، بوستا بنك اسيورانس سيكوريتي سوسيال نتاع السجل هذا نتاع المؤسسات. فهمتي تو في بلدان اخرى اللي في المغرب معناها 24 اور تو لونس اون انتربريز عذاب ساعه مساكن يجيوني ناس تكسروا في الباركور هذا الباركور دي كومباتون يسخفوني مساكن سورتو دي جون تكسروا فولنيرابل سي نورمال كل جون فولنيرابل. واضح ولا؟ كي بلوزي مش جون داخل باش يخدم في دار عموميه ولا جاي دخل كادر ولا يلوج على خدمه، خاطر دوكا كي يتيحوا ينجموا يقوموا. ان جون انتربرونور كان دخل في كريديات وتكسر اللي فوتو اللي بريزي. Mais tant qu'il n'y a pas un examen ciblé pour cette jeune population, وما فماش l'efficience معناها من بداية أول إجراء لبانطلاق المشروع في فضاء واحد ومكتب واحد بالنسبة للمؤسسات المتداخلة واللي ما تغيب على حتى مشروع، اللي تمثل حد معناها الجزء المشترك متاع كل مشروع كما نقول لك نوتامون البنك اسيورانس CNSS امبو éventuellement ستاغ وسونات كان فما بني زايد معناها ce sera toujours le parcours du combattant. واحد كيما يقول لك يعيف روحه.
ابار الاوبستاكل نتاع بوسكي معناها لاكسي شنو العرقلات الاخرى اللي تراها تعترض نسيت حاجه اخرى من الحلول هذا يكون تربحنا هذا الكل ديجيتاليزاسيون رقمنة الاجراءات الكل. شويه مع الاستخدام مش بالباهي معناها. احنا شنو المشكله توا ناخذوا حتى كي هذا كيما نقولوا في المحكمه في الدستور كنا نقراو في السبعينات الميميتيزم سكون ابل الايمان الميميتيزم يجيبوا موديل دو ستارت يجيبوا من فرنسا ويهبطوها لنا كي على قلاقلنا فما ديفورس مع الواقع دونك تقعد نظريا يفشفشوا بها ومن بعد قداش من مشروع عملوه ضرب في حيط نوتامون وقتها نذكر واحد في التشغيل سيرتينمون لانتونسيون يبان وقت عماد الحمامي نتاع عمل مشروع نتاع مساعدة على فرصتي ولا حاجة هكايا قد كلكم سي بارتي دون مادام ما خرجش نقول لك من اخصائيين تونسيين ومن الواقع ادارتنا التونسيه ومن بفكرات سورتو نتاع الشباب لو ديستيناتير فينال باقي عندنا اون ابروش فيرتيكال يونيلاتيرال فهمتني كي نيجليج لو ديستيناتير فينال مادامك سيرفيس بوبليك يلزم tu réponds aux besoins d'un public. تبدا به هو برانسيب. ما زلنا بعاد. النقابات مش النقابات الخدامه هذا ما ظهرليش النقابات المهنيه لا نقابات الاعراف ولا نقابات مهنيه تو كيما في البنك مثلا فما لا بي تي بي لاسوسياسيون بروفيسيونيل دي بانك لوجيكمون هما لوجيكمون خاطر عندهم هذه الكل الشبيبه باش يوليو دي فيتور باترون لوجيكمون دو تيتر بي اون شارج اونكادري انا كيما نقول محضنه تولي المحضنه شكون يرعاها لوجيكمون لي زورغانيزاسيون باترونال وعندنا برشا نتاع الفلاحين نتاع لوتيكا وعندنا جماعات مستقله راه كيما نتاع التوريزم جماعات مستقله التكستيل مستقل المنظمات النقابيه نتاع الاعراف واصحاب راس المال لوجيكمون كرم كل واحد عنده سيرفيسيو تاع بور لي جون انتربرونور كل واحد فيما يدير مش اميليوري اكري ما نعرفش اذا كان موجوده ولا مش موجوده على المشهد الكل اميليوري même si ça existe on ne les voit pas question de visibilité معناها انا الحق ما عنديش les données mais je n'en entends pas parler ça veut dire soit il existe ou on ne les voit pas ils sont timides ولا il faut les créer ou il faut les créer مش une coquille vide اول مؤسسة الدخل هي المنظمات النقابية هي اللي تأثر خاطر ولدها هذاك كيما نحن تو في المحاماة مثلا لا ده هو ينظم الولاد الصغار نتاعو لي زافوكا هو اللي المعهد على المحاماة عنده هو يصرف عليه توا كانوا عاملين اكاديمي دي جونز انتربرونور ويتلاقوا بهم يكونوهم ويشبكوهم سورتو يظن زوج مستويات فما اللي عنا القضايا ذيك اللي بلو ديموني واللي بلو ديموني ما ظهرليش كان الباعثين الشبان تابعينهم يظهر صعيب برشا واضح ولا دونك هذا نمشيو القضاء المتخصص وبتاتر يلزمنا نكونوا اكثر ننزلوا على التكوين واللي متخصص في بعض المؤسسات والمنشآت ولي محامين مختص ولي دوسي ياخذوا لك من الاول للاخر يتلالك بالاجراءات الكل جو بونس دونك التكوين مي سي كروزي خاطر surtout notre plus grande richesse c'est vrai c'est l'école etc avant bas la création de la richesse c'est vrai l'IDARA y contribue un peu mais surtout l'entreprise qui contribue donc c'est déterminant وسورتو الشبيبه وانا راه فيهم الشبيبه الله يحبوا مساكن امبيسيو وكل شيء اما يتكسروا بالواقع وبالاجراءات والمساواه في وضعيات موضوعيه مختلفه غالطه راه ستيل فيو ديسبري يلزم كما نقول لك حتى عندنا برانسيب جوريسبرودونسيال في المحكمه الاداريه يجوز خرق مبدا المساواه انطلاقا من معايير موضوعيه
دونك وضعية امرأة معنفة مش كيما متاع الواحد. لا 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 لا، فما دي بلوك دو كونتونسيو اللي ظاهر عندهم يا جانب اجتماعي كيما المرأة المعنفة، والا جانب عائلي كيما الطلاق، والا جانب اجتماعي زاد اخر للشغالين والطرد نتاعهم، الحقوق الاجتماعيه نتاع الخدام. وعندنا الجون انتربرونور، واضح ولا؟ دونك مش العدم مساواة، العدم مساواة كيف فما كتلة قانونية مادية بشرية اقتصادية اسي سبستانسيال ومخصوصة، يلزم علاج مخصوص. يا بنتي كي الكورة فما ديفيزيون 1 و 2 و 3 و 5. ديفيزيون 1 في الجران تونس، ديفيزيون 2 يمكن سوسة مستير صفاقس، ديفيزيون 3 يكون شي بنزرت نابل، ديفيزيون 4 كيف قفصة اكسيتيرا اون جرو. هذوما هم ديفيزيون 4. ومن بعد عندنا الاتعس، اتعس كما القصرين وسيليان اكسيتيرا. وي انكور فما ان دوزيام كليفاج ما بين لي سونتر اوربان واللي يسكن في الريف ولا معتمدية الظريف. معناها فما عدم مساواة مضاعفة بين هيرارشي دي فيل وما بين المدينة والمدينة الكبرى والريف ولا المدن الصغرى، واضح ولا؟ دونك سي با اكترا مثلا نعطيك اللي نعرفه على الأقل. مثلا فما قلة قضاة في داخل الجمهورية، في السليانة، في قفصة، عاملين المحامين قد مرة يعملوا معناها تحركات نقابية على الحكاية هذية. ونعطيك حاجة أخرى، حاجة اللي نعرفها على الأقل في المحكمة الإدارية، اللي فما ولايات عندهم محكمة إدارية ابتدائية واحدة، وفما ولايات المحكمة الإدارية تغطي على زوج ولايات. مثلا نعرف على الأقل قابس وقبلي، وانتم مستير تغطيوا مهدي. دونك غير عادي كونك انت مستير عندك محكمة إدارية، واحد من المهدية خاصو يجي يضيف بحذاك. دونك تكلفة ووقت وتعب. تكلفة، حط هذا المكونات، تكلفة ووقت وتعب. تعب رهاب، معناها نيفور فيزيك. دونك وقيس على ذلك في الخدمات الكل، قيس على ذلك في الخدمات الكل. حتى في العدل يا بنتي طبقها حتى في كل شيء، في الفن وفي الكورة اللي تحب يا ولدي. سي اون لوا ستركتوريل في تونس، الخدمات العمومية الكل. أنا ديما حسب تجربتي ديما في المحكمة الإدارية خدمت كمان من 30 داني. Je ne le pense pas. Je ne le pense pas. néanmoins تنجم القناعات الشخصية الباطنية وغير المعلنة متاع بعض القضاة يمكن عندهم على مستوى فردي مش مؤسساتي ولا ممنهج، كل واحد ياخذ حقه. مثلا الحريات الفردية مثلا المميزة الجنسية، قاضي يجي محافظ مثلا يجي الواحد يجي واحد دمدوم، كان جيت انا وقتها نقول لهم هذا المميزة الجنسية مخالف للدستور، نحل لهم حرب. دونك انت تكوين قاضي مولات واضح ولا؟ وسورتو نوبلي با راه اون ا يكون القضاء، حتى القضاء العدلي يجي ونيدي. قضاء كان مدجن وكان مقطوع المجتمع بتاعه، مدجن في تكوينه، تكوين محافظ بكلاك النظام السياسي معين، وزيد يفرضوا عليه بنواميس المهنة وكالرواية. رد بالك تقعد مع فلان، رد بالك تقعد البقعة الفلانية، رد بالك تمشي تستاد تقعد في الفيراج، رد بالك تضرب الطري ولا تضرب طرح شكبة. دونك يولي ينقطع. دونك الكونتكست a joué, فهمتني، بوليتيك وسوسيولوجيك a beaucoup joué.
اما جينيرالمون كمنظومه لا، بالعكس حتى دايور حتى على الاقل حتى قبل الثوره حتى الهيكلنا الوحيد لجمعيه القضاة كان بالعكس تدافع عن مستوى المساواه وكل شيء. ودوت فاسون كما الريف والمدينه وكل شيء والجهات كل واحد يمشي المحكمه يلقى جهته غاديك فيها محكمه. دونك سيدي بوزيد باش تلقى حاكم سيدي بوزيد تقول لي سيدي حاكمك في قفصه باش تلقى حاكم غاديك. احنا ابعد ما يكون على المساواة والحريات، عشنا في الاستبداد مدة قرون. احنا للاتي عايشين تحت استعمار البراني من 1507 من اخر القرن 16. من الحبسيين طاحوا جاوا العثمانيين الدولة المرادية والحسينية، ومن بعد استعمار الفرنسي الاستعمارات دونك، ومن بعد استبدادات منظومة بورقيبة واضح ولا المساواة والروايق انسى والحريات انسى. كيسكي سونسوي كونه مبدأ المساواة أمام القضاء ومبدأ المساواة في الولوج أمام للقضاء يشكو من عجز كبير من الناحية الواقعية والسوسيولوجية وحتى من تكوين القضاة. جميع الميادين، فن، سيليبريتي، سياسة، فساد. دوسي يرقد 10 سنين ودوسي في نهارين يتعدى. المثليين متاع القروان كيفاش، متاع اللي فطر في بنزرت في نهارين، متاع شكون؟ امين الشرقي لا بتاعت لا هذيك قعدت تشهر. فما اللي في ويكاند تعدى، فما امراه كوندكتور دو بوس بحذا نقول لك المهديه بحذا شيبه شيبه بنور بتي فيلاج خارج بوس ضرب دي زوفريير ماتوا كعبات. نهار الجمعه نذكر ولا نهار السبت، نهار الاثنين تعدى ما تحكموا عليه. دونك شيء يبين معناها يا ودي فما قضايا فينهم نتاع شيراتون جيت وفينهم الشهيدين 7 سنين 8 سنين. صحفيين اللي نتاع الصحافه اللي يجيو ويسبوك ويهنوك كله على هيثم المكي كي تنامي قضايا ما عادش نشكي 8 سنين و9 سنين 8 سنين و9 سنين. دونك ça on a l'impression en termes de vitesse على الأقل ناحية المضامين ça par commande. لهنا دور شكون؟ لهنا يدوبي مالوريزمون مازال مسألة على القضاء. عنده صلاحيات كل تو. القضاء اون بلوس لو بير اللي كي متو قبل شوية على المسألة هذيا، مسألة على القضاء عنده صلاحيات أكثر من مسألة على القضاء في فرنسا، صلاحية وتركيبة. عنده استقلالية وظيفية وهيكلية 2000 مرة. في بالك مسألة على القضاء ينجم يرأس وزير العدل في فرنسا كان يجروا في تونس كانت تصير فضيحة. في بالك قد لايك ابوبري ما بيناتهم عدد برك 7 8 يظل. نحن 2 قضاة. لي نوميناسيون مازال داخل فيها السلطة القضائية التنفيذية في فرنسا، نحن لا. دونك شفت لي تكست، عندنا لي تكست. فرنسا القضاء في جمهور متقدم والمجلس الاعلى القوانين تاعهم قريبة لهم. نحن مأخرين برشا في كل شيء ونصنا مقدم برشا. دونك لو ياتوس لو ديفيسيت كبير برشا. مازال تنا لهنا خلي حط بالكبيرة. ونا مونكي الانتقال القضائي في الانتقال الديمقراطي. ونا راتي وذا توا معاناة نعانيو فيها التو. ونا راتي جوريديكسيونيل عايش جوديسير هي العدلي عايش بنتي حتى القضاء اللي دار غلطي لا غلطة جوديسير هي العدلي جوريديكسيونيل سانغلوب تو. تبي بالك ما اعطيني حاسب عالم تحويل.
لا لا بدات انا ضمن من المعطلات واضح ولا وكل شيء تنجم تتصلح وراه دي فيتاس ديفيرون مش كيما تصلح قانون مثلا المعطى القانون كيفاش يعطل حقه يمشي الى العداله ولا الحضاري الثقافي اللي تحب الثقافه انه المعطى الثقافي مرأة ومست الدين من الشرق. لم أسمع البتة تاعك تسجل لم أسمع البتة تاعك بصفة واضحة وبارزة ومسموعة أن الأحزاب ناقشوا أو تحدثوا وقدموا أفكار في خصوص الولوج إلى القضاء. شو عملوا في الولوج إلى القضاء؟ شيء ما عملوا. آخر قانون قلت لك هام هو 3 جانفي 2011. Rien n'a été fait jusque-là à ce niveau-là. Comment je vois la chose, il faut réduire les procédures. Secondo, digitaliser. هذا اللي خلق المساواة. خاطر وقتها كي تولي معناها عن بعد تولي لا نعرف وجهه لا نراه لا نعرف اصله ولا مفصله. Et encore, ou celui qui traite le dossier يلزم l'identité نتاعو تخرج. المسؤولية والمحاسبة. دوسي لاهي به أنا والانتربرونور فلان فلاني زايد الزيادة. انتربرونور غزل هي ديجا على كبار المقاولين صعيب ومشتت وصعيب برشا صعيب مشتت برشا وكل يوم يتبدل واضح ولا دونك صارت ان فو بوليتيك نتاع التبسيط والتوضيح تبسيط الاجراءات تبسيط المنظومه الجبائيه معناها في عوض نعمل تبسيط معناها في عوض 2000 ريجيم نعمل 10 دي ريجيم ويكونوا واضحين ليزيبل على خاطر من اصعب القراءات هي تقرا النصوص الجبائيه. نذكر مره قريت في الارتيكل فصل 6 نتاع التي في يمكن 3 صفحات والله 30 مره قريته ولا فهمت. دونك التبسيط بما معنى التقليص من العدد والتبسيط واضح ولا يزيد حاجه اخرى الشرط الثالث لا ستابيليتي دو ريغل دو دروا فيسكال شنو كل نهارين تتبدل واحده وهذا خاطر يمس الامان الجبائي واضح ولا كي بلوزي والاهم بالنسبه للمقاولين الشبان والمحامين الشبان والاطباء الشبان باش نطلعوا شباب شيء ما عملوا لهم وموجوده في الدستور كارو الشباب يعملوا اون لوا لتشجيع الاستثمار في كل المجالات بالنسبه للشبان يعملوا قانون طويل شويه احكام مشتركه ومن بعد في الميدان الرياضي ميدان الثقافه ميدان الصناعه ميدان الخدمات ميدان المحاماه والخدمات يعملوا فقرات في الطب في المحاماه في الخبره المحاسبه في الهندسه الله غالب قلنا الله غالب مسكينه تونس مساكن الشباب وكهو. لا كان دخلت القضاء في قضيه انا تاجر وانت مقاوله صغيره وانت مكبشه وانا مكبش ابتدائي استئناف تعقيب ويمكن استئناف وتعقيب واستئناف سي لاسونسور انفيني. دونك يلزم اصلاح الاجراءات القضائيه في جميع الميادين مع أنظمة خاصة بالنسبة pour certaines populations اللي قلتهم انت فراجيل الأطفال المعاقين المرأة المعنفة الطلاق الحضانة المقاولين الشبان هذوما يلزمهم منظومة خاصة. بالعكس منظومة خاصة وتولي حتى دوائر خاصة وعملوا دوائر مدنية وكل شيء. دائرة معناها دائرة المقاولة لا شامبر دو لونتربريز
تولي تخرج من الدائره التجاريه. اون بو لو فير. علاش لا، شنو هو المانع؟ السؤال اللي بعده ونسيت حاجه اخرى، مشكله اخرى راهو كي باش يعملوا راهو الاجراءاتهم تاع بعث اون بتيت انتربريز ولا ستارت اب، راهو المشكله حتى في الاختصاص بين القضاء العدلي والقضاء الاداري. هذا بوغاز اخر، كان رخصه اداريه يمشي المحكمه الاداريه. المحكمه الاداريه سجلها وكتبها ابتداء واستئناف وتعقيب، كان بوه بي كملها بعد 8 سنين، كان بوه بي. جاوبتك عليه وما ظهرليش، لا مش موجود يا زوج. أفضل وضع القضاء تردى بارابور قبل الثورة، أقولها وتحمل المسؤولية. المحكمة الإدارية مشات، مش أنا قلت، زوز أساتذة محترمين. البرتاجي اللي قري عندكم في بالك كتب، في بالك المحكمة الإدارية تأكل نفسها. حط مقال رجع له. وهو واحدة أخرى يظل في سوسة تقري المصمودي، نسيت وفاء المصمود. أي تعرف كتبت، زيد اكتب. هذه المحكمة الإدارية اللي كانت جوهرة المنظومة القضائية. المحكمة الإدارية 2 بوان، صرح يتهاوى. واضح ولا مش واضح؟ توا 9 سنين ولا التعقيب تقعد، و8 سنين و7 سنين. واضح؟ هذه المحكمة الإدارية، واضح ولا؟ دونك مشات، هذه نعرفها، سي ما ميزون. يا بنتي يا نهار التيت، يا نهار التيت بربي، كيما خاطر المحكمة الإدارية صارت كي لعبوا الباجي الله يرحمه بها، انا ناكل فوت. والقضاء العدلي، القضاء العدلي فما جزء كان يخدم في منظومة فساد، منظومة بن علي، والباقي 90% يخدموا عادي افيك دي ديلي تري ريزونابل. توا اون ا تو بيردو. أظل سوري كمان احترموا ذكانا، معناها ذكانا كتوانسة إذا كان باعثين الشبان نعملوا لهم يعني عدلية، مالاش يقول الموظف العمومي. Ça n'a pas de chance. Peut-être on pourrait penser à quelques cadres bien formés يعرفوا. تعرف راهو اختصاصات، راهو نصوص لا متناهيه بور ميتريزي باش تدخل في البوغاز هذايا، واضح ولا؟ Il faut peut-être penser à une cellule dans une administration horizontale qui ferait le conseil et l'assistance juridique، واضح ولا؟ éventuellement تعمل la convention مع quelques avocats et encore spécialistes، خاطر راهو دي سبيسياليتي انفيني. راهو انا قلت لك انا droit bancaire, droit des assurances, droit du travail, droit de la sécurité sociale, droit fiscal, droit administratif. Je penserais à une cellule dans une administration horizontale qui pourrait être مثلا شكون qui peut tout chapeauter. خاطر الاخرين كلهم فرد مستوى، الادارات مثلا الصناعه والتجاره والفلاحه والتجهيز، جون بروموتور immobilier مثلا تبع وزاره التجهيز. دونك je pense à une cellule مثلا في رئاسة الحكومة بالضرورة الشابوتو، خاطر وقت elle aura un rapport vertical avec tous les ministères concernés. وأنا قلت لك donc je pense à une cellule qui ferait l'assistance. Dans une administration horizontale. En l'occurrence رئاسة الحكومة. والله انا الحق يمكن اساسي ان با بالعكس، خاطر قبل فما ديزيميسيون تيلي بور لو كونساي جوريديك سي فري، اما في المجالات اللي راضي عليهم السلطه، واضح ولا؟ دونك الحق لان دي رار دومين اللي ربحنا فيه كيلكو غان، اللي لو كونساي لاسيستونس جوريديك الوسائل الاعلام.
مثلا فما ايميسيون والله تعجبني برشا ولاد نحبه برشا، الربعاوي، ففي الوطنيه يظهر لي مره في الاسبوع ومو مره في الاسبوع. في الدروا فرونسي يفسر لك بالباء والتاء بالراديو ويوسع باله، فهمت؟ لا لا لهنا كنا ربحنا اي اكثر تعامل اي. لا لا ما في باليش. quoique il faut le faire du moins على الاقل ايميسيون على الاقل، خاطر مستقبلنا في شبابنا ومستقبلنا في لي جون انتربرونور هما لي سول امام دو كريي سورتو صار نوع من التوافق توا السياسي وحتى ايديولوجي وحزبي وحتى في الراي العام اللي مستقبلنا باش يكون عبر القطاع الخاص والدوله اللي ريغلومون تلونكادر لا سيستم واضح. دونك مستقبلنا هي شبابنا ومستقبلنا في شبابنا الباعث. دونك يلزم السوان تريتي بارتيكولير بورو. جائحة الكورونا سيت بانديمي لوجيكمون وتبعتها في تونس والبرا لوجيكمون باش تدخل تغييرات ولا ادخلت ديجا تغييرات جذريه على كل مكونات المجتمع. Pour la Tunisie, elle a prouvé la vulnérabilité هشاشة الإنسان في العالم وفي تونس. ولا prouvé et le salut passe par le service public. On doit valoriser le service public dans tous les domaines, lequel aura pour fonction d'assister. تكتب فيها قاعدة دائما مسجلة استنى فيها للمساعدة والتأطير، مساعدة والتأطير في خلق الثروة تعاون في كل شيء، والثروة ما يخلقها كان الإنسان، وثروة المستقبل ما يخلقها كان شباب الثورة. سورتو الشباب مش في وجهك، سي با بور جيتي دو بلاد، خدمت معاهم برشا. On a une jeunesse extraordinaire, mais malheureusement par الأداء الرديء نتاع الشياب اللي كيفي أنا أفقدهم كل أمل malheureusement. وبتاتا زاد حتى الشباب زاد عنده زاد مسؤولية. دابور في سمعيتها كما قلت انت، ويل شوازي مال فضاعات المعارك وطرق خوض المعارك. واضح ولا؟ قعدوا برشا شعارات وقعدوا في عوض يلوجوا على الجذع المشترك الشباب فيما بعض، وقعد يلو معناها مشى في حاجات تقسم اللي هي المعارك الايديولوجية. شباب سلفي، شباب نهضوي، شباب يساري، شباب تجمعي، شباب الرقيص. الور كو كما في القانون فما حاجات مشتركة ونختلف في حاجات أخرين، أما فما دي كومبا كي زوري دو مني انسامبل، نوتامون في الولوج للقضاء، نوتامون في تحسين علاقة القضاء بالشباب، العلاقة مع القضاء وخاصة اللي يهمنا الإدارة القضاء في علاقته ما بين الشبان اللي يحب يعملوا ستارت اب وعندنا أولاد جنون أنا نعرفهم معناها في الخطاب السياسي تلقى جنة، ومن بعد تلقى شطر جنة كي تبدا مع الواقع، وكي تبدا تخدم توصل لجهنم. دونك يلزمنا لابروف اللي قال المشكلة مراد الاستوار اللي قال نبدلوا اللوجيسيال ضرب في حيط. كاو معناها معركة طويلة ما جو نبيردري با اسبوار سي تو. كملنا. العفو. تعبنا. وانت مدام زيدة سامحة زوجتي ما أحسنك، عرفها مدرستي ما أحسنك.
des jeunes. Ici, c'est ça. اي بيان سور. شفت الشبيبه قلت لك سميريت انت والله والله تعرفوني هذا كمان اللي جانا صحاب. ما كنتش نعرف معناها في ادمنستراتيف. عرفت يقولوا احنا نسوي قاضي ايدي شو معناها قاضي ايدي؟ انا بعد الثوره معناها جوست بعد الثوره في الليسي. لا احنا المحكمه الاداريه قلت لك جو ne te dirai jamais assez ce qu'on a fait راهو من عام 81 خرج من جراند جوربيدونس كما البرداح يذكروا بالخير في القضيه نتاع اجنبي فالكوني. قال لو جوج ادمنستراتيف سي لو جوج ديفونسور دي ليبرتي. خرج بدوت الزهري على عكس فرنسا وكتب ان ارتيكل محمد الاخضر لو جوج ادمنستراتيف défenseur de la propriété privée.